فانت موافقه اللي عمله ابنك ده انه خدها؟ ايوه انا اللي جيت هنا استرجيته عشان ما كانش حد قادر عليها ولا عليه، وانا طردته قلت له انت ايه اللي جايبك هنا؟ قال لي ده انا هتجوزها. قلت له ده لما تشوف علامه ودنك، عشان انت عارف ان هو دمرها قبل كده كتير، يعني حرام عليكم بجد. انا بسترجاكم من ربنا ان انتوا تحموها من الواد ده، عشان الواد ده شر شر. وانت عارف شيرين ما صدقنا عالجناها وبقت كويسه ورجعت تاني قلب حالها. حاجه كريمه، شيرين مش صغيره وهي تاخد قرارها بنفسها، انا بس اللي مستغرب.